السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم بحلقة جديدة. بدنا نساوي شوربة بصل. عنا بصلة كتير، الأخضر والأبيض، حاخلطهم مع بعضهم نساوي شوربة بصل. سهل كتير. يلا نبدأ على بركة الله. قولوا بسم الله وصلوا على النبي. شو بدنا؟ البصلات خرطناهم. بدكم شقف صغيرة، بدكم شقف كبيرة، انتم حرين مثل ما بدكم. عندي الطنجرة تبع الفرن. هلا هاي بدي بخها ببخاخ الزيت، بحط لها شوية زبدة، شي معلقتين ثلاثة، بحط البصلات جواتها واغطيها، احطها الفرن على 400 فرنهايت لشي ساعة ونص حتى يصير البصل لونه بني. وبعدين طلعتهم البصلات الفرن. هلا بحطهم على النار واطية يعني او دون وسط، شوية شوية بقلبهم لحتى يغمقوا اكثر البصلات. بحط لهم معلقة صغيرة ملح. وبالوقت هذا عندي خبز فرنسي قطعته شقف صغيرة نحيفة. هلا بحطه بالفرن على 400، خليه يتأمر شوي وبنحرك حتى تنشف المي ويغمقوا البصلات. عنا معجون البقر ومعجون الدجاج وملح وفلفل، وعنا 4 عواد من الزعتر و6 كاسات مي. غمقوا البصلات وهي السفل هون لزق بالطنجرة. هلا شو بساوي؟ بخفف على النار وبحط شوية خل. هذا خل حمض التفاح. بحط لي معلقة صغيرة وبحرك مشان احيط اللي لزق على السفل مع باقي البصلات، وبخفف تحت النار طبعا. ولا بحط هي معجون دجاج، ولا بحط معجون بقر. نخليها تغلي، نحط فلفل، باقي الزعتر نسعلهم مع بعض، نحطها جوا وتخلص طبخة بقيمة. هاي الصحون تبع الفرن هدول عندي اياهم 4. قمنا العروق الزعتر على جنب، بكل صحن بنسكب له 3/4 خبزتين او خبزه او خبزتين على حسب قديش بيسع الصحن. وبنحط عليها جبنه الموزاريلا. هلا بنحطهم بالفرن لشي 3 4 دقائق. انتبهوا عليهم. طلعناهم من الفرن ولا احلى منه ريحه بتاكل اقل. ان شاء الله جربوا بيكم تعجبكم. لا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء. اللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب. والسلام عليكم ورحمه الله. بأحلى شوربه بصل فرنسيه.